كنت انا قلت لك ان احنا هنفوت الجزء بتاع الكوزس اوف سترايدر اللي في صفحه 103 ونقول الحاجات التانية، علشان الحاجات التانية هيترتب عليها الكوزس بقى. الكوزس اوف سترايدر ايه؟ انا همشي بالسكيما اللي هي ايه؟ السي تي اي ان، السي تي اي ان، السي كونجينيتال والتي تروماتيك والاي انفلاماتوري والان نيوبلاستيك والاي الرجيك ونيوروجيني وهكذا. تمام، هنمشي بالسكيما دي. السي يا عم اللي هي الكونجينيتال، كونجينيتال ويب طبعا ده قلناه واستفدنا فيه، وفي الكونجينيتال لارنجيال سترايدر اللي هو الكونجينيتال لارنجو مالاشيا. يقول لك الطفل ده مولود بايه؟ الحنجره بتاعته سوفت كده، تحس الحنجره رخوي كده وسايحه على بعضها، فده اللي هو الايه؟ اللارنجو مالاشيا. فطبعا ده هيبقى فيه سترايدر من هنا للصبح. تمام، يبقى ده الكونجينيتال. في التروماتيك واحد شرق بفورم بادي تروما زي الاكسترنال تروما اللي هو الكات ثروت والسترانجيوليشن، طبعا الكلام ده احنا هرسناه في الشرع والتوكس. والانترنال تروما زي كيميكال بكوروسيف، فيزيكال بهوت ووتر او بيرن، كل ده قايلينه. تمام. في برضه السيرجيكال تروما اللي هي الاياتروجينيك، دي بفعل الطبيب بقى، الطبيب كان داخل يعالج حاجه قام عامل لك مشكله. تمام. يبقى في ايميديات وفي ليت. الايميديات اللي هو انا بعمل لك كدكتور داخل اعمل لك اندوسكوبي، ترتب عليه اديمه، الاندوسكوبي عمل اريتيشن للميكوزا اللي جوه، تمام، فعمل انفلاميشن والانفلاميشن قلب باديمه، يبقى كل ده بسبب انا كدكتور. وممكن برضو ديفيكارت ايتي تيوب وانا بدخل لك الايتي تيوب برضو عملت انفلاميشن، تمام، فالانفلاميشن قلب باديمه. الليد بقى اللي هو بسبب الايه؟ اللي هو التراكيستوني، اللي هو وانا بعمل لك مثلا بفتح لك في التراكيه وادخل لك انبوبه تتنفس منها، عملت دي غصب عني فحصل ستينوزس. تمام، ده بسبب الهاي تراكيستون او الهاي تراكيستومي. وبرده البرولونجد ايدي تيوب، سبت لك الايدي تيوب بوقت كبير جدا في البق بتاعك عشان تتنفس منها لحد ما عملت ستينوزس برضو. يبقى كل دي اسباب ممكن تؤدي للسترايدر. برضه بالنسبه للانفلاميشن يا اما اكيوت يا اما كرونيك، نون سبيسيفيك وسبيسيفيك. لو اكيوت وسبيسيفيك دي عارفينها، ديفتيريا وقلناها 100 مره. ولو نون سبيسيفيك ده بيحصل في التشيلدرن. الكرونيك بقى لو سبيسيفيك غالبا بيكون بالحاجات اللي بتعمل جرانيولوما وبرضه قلناه سيفالس وتي بي. ولو نون سبيسيفيك ده غالبا بيكون اكيوت وحصل له اكسسربيشن، يعني اكيوت واتدهور فدخلني في كرونيك نون سبيسيفيك. بينما الكرونيك سبيسيفيك بحاجات اللي هي السيفالس والتي بي، والسبيسيفيك كاكيوت بحاجه برضه اللي هي الديفتيريا، حاجه بعينها يعني اورجانيزم مثلا. تمام. بينما الاكيوت نون سبيسيفيك بيحصل في التشيلدر. برضو الالرجي حاجه اسمها الانجيونيوريتك اديما بسبب الدراج سنسيتيفيتي، حساسيه من الدواء. نسيت اعمل لك اختبار حساسيه للبنسلين واديته لك عادي فحصل لك حساسيه منه، فعملت حاجه اسمها الانجيونيوريتك اديما. الانجيونيوريتك اديما دي بتلاقي شفايفه مورمه، لسانه مورم، وشه كله مورم، ومن عند اللارنكس كده بيكون مورم. فدي بتكون مميته، فدي بسبب الحساسيه. برضو النيوبلاستيك ورم او سرطان او الخلايا بتتكسر بسرعه. برضو النيوروجينيك حاجه بسبب النيوروجينيك اللي هي ايه؟ يقول لك البايلاترال ابدكتور باراليسيس. واحنا بناخد العضلات وكده، كان في عضله بتعمل ابديوسنت وعضله بتعمل اديو يعني عضله بتعمل ابدكشن وعضله بتعمل ادكشن. فاللي بتعمل اللي فيها به ابدكشن يعني ابعاد، ودي كانت لايف سيفنج، دي غالبا كانت البوستيرور اللي ذاكر اناتومي. فالعضله اللي بتبعد الدنيا عن بعضها دي لو حصل لها شلل من على الجنبين بايلاترال يبقى حصل لها شلل، يبقى هيحصل ادكشن بالدي، يبقى هيحصل لك اقتراب لكل حاجه. وده غالبا بيكون بعد ما بعمل لك سايرودكتومي، لان العضله وقتها بيحصل لها شلل، فده ممكن يدخلني في سترايدر. طيب وبالنسبه لاخر سبب في 104 اللي هو الفانكشنال، ده حاجه اسمها لارنجيسمس سترايدولس. لارنجيسمس سترايدولس، تعال ما افكك. لارنج عشان في اللارنكس، اسمس جاي من الغده الدرقيه اللي هو البرزخ، والستريديولس جاي من ايه؟ من سترايدر. طيب تعال نفسرها. ده بقول لك يا عم عالم عام 1800 كده صحى من النوم لقى نفسه عنده سترايدر. ليه يا عم؟ قال لك ده غالبة سبب او بدون سبب، يعني هو حاجه فانكشنال سبازم كده، الدي او السبازم اللي حصل ده حاجه فانكشنال وظيفيه كده، حصل لك ستريس مثلا هو اللي اثر عليك وهكذا، او ممكن مشاكل في الغده الدرقيه. تمام، فدي اللي ايه اللي اثرت على الموضوع يعني. ده طبعا الكلام ده من قديم الزمن يعني، فما تركزش فيه، اعرف ان بس من ضمن الاسباب حاجه اسمها اللارنجيسمس ستريديولس. طيب دي كانت الاسباب في الكبار. الكوزس في سترايدر بقى في الانفانت او التشيلدرن احنا بنكرر نفس الكلام. فورين بادي، ديفتيريا، اكيوت لارنجايتس، كونجينيتال ويب، طبعا كل الكلام ده احنا شرحناه في الفيديوهات اللي فاتت. يقول لك بقى 1 و2 و3 دي الاكيوت كوزس. يعني بص، يعني الكونجينيتال والتروماتيك والانفلاماتوري صفحه 103، اول 3 اسباب دول الاكيوت كوزس، دول اهم 3 اسباب، الكونجينيتال والتروماتيك والانفلاماتوري.
طيب بالنسبه بقى للكلينيكال بيكتشر بقى، اللي عنده لارنجال اوبستراكشن ده هيعاني من ايه؟ بيعاني من حاجات ايرلي وحاجات ليه. اول حاجه ديزنيا، بيبقى في صعوبه نفس بسبب الانسداد في المجرى ده والقناه مسدوده شويه وفي مشاكل جوه، فبيبقى في برضه ديزنيا صعوبه تنفس. طيب ديزنيا صعوبه تنفس يعني في هايبوكسيا، يعني التيشو مش واصل لها اكسجين كويس. طب ما كده ممكن القلب يفكر يقول لك العيب مني، فالقلب يبدا يعادل الدنيا كومبنساتوري، يبدا ينقبض بزياده فيعمل تاكيكارديا. قال لك لا والله ده المشكله ما كانتش بسبب كده، فالقلب ينضحك عليه، يوم التاكيكارديا الزياده ده يدخلك في هارت فيلير. الهارت فيلير معنى كده ان القلب مش عارف يطلع بره، فالقلب يبدا يتراجع، يروح للاورده بتاعه الرئه، ويروح للسوبرور فينا كافا والانفيرور فينا كافا، ويطلع على الفينز بتاعه الرقبه، فيحصل كونجستد نيك فينز. تمام. طيب بالنسبه للنفس اللي فيه صعوبه فيه ده، مش او المفروض النفس بيحصل حاجه سبونتينيوس تلقائي بدون اي عضله ولا حاجه، النفس ده حاجه تلقائيه كده. تمام. بس في اكسسوري ماسل بتكون جنب النوسترل كده، عضلات مساعده للتنفس عشان لو حصل مشكله العضلات دي تشتغل وتحاول تدخل اي هواء تتنفسه. فالعضلات المساعده دي اللي هي الالانيزاي، الالانيزاي بتكون اكتف، دي عضله بتشتغل كده لما يكون في مشاكل في النفس عشان تحاول ان هي تساعدك انك تتنفس كويس. تمام. لان اصلا في الطبيعي ان النفس كان سبونتينيوس، بس طالما الطبيعي بايظ نشغل بقى المساعد اللي هو الاكسسور ماسل اللي جنب النوستر اللي هي الالانيزاي تبدا تشتغل. ومبدئيا هنا بيبقى في اوبن ماوس لان مناخيرك مسدوده فبتفتح بقك تتنفس منه. طيب اللي عنده سترايدور ده بتلاقي فيه حاجات غريبه بتحصل له. لو انت حطيت ايدك عند الاسترنم وطلعت فوق كده على الرقبه بتلاقي فيه نوتش كده، اللي هو عند تحت تفاحه ادم بالظبط، ده اسمه السوبرا سترنال سبيس او نوتش. وبرده في حاجه اسمها السوبرا كلافيكولار عند الكلافيكل كده، تمام، عند الترقوه برده بتلاقي في نوتش برده هناك كده، اللي هو بيبقى عنده بالظبط الايبكس بتاع الرئه. وبرده في الانتركوستال ما بين الضلوع وبعضها بيبقى في حاجه اسمها الريسيجن. الريسيجن دي عم طالعه ونازله كده، بتتحرك هبله كده. الحركات الغريبه دي مش نورمال، ده حاجه اب نورمال بتكون عند مين؟ الاسترايدور. طبعا كل ده كان الايرلي. الليت بقى بيبقى فيه irritability، بيبقى فيه منتال كونفيوجن. تمام. بيبقى فيه شويه ساينوزس. طبعا منتال كونفيوجن هنا اللي هو ارتباك لان الاكسجين بدا يقل خالص انه يطلع فوق. تمام. وبيبقى فيه شويه هيجان، ساينوزس زرقاء، مش عارف تتنفس، وشك ازرق. وطبعا بيبقى فيه انكونشسنس، ودس ممكن يدخلك في تفقد الوعي وتموت. طيب يا دكتور اللي هو عنده المشاكل اللي هو اللارنجال اوبستراكشن ده بعالجه ازاي؟ قال لك لو الموضوع يعني مايلد سترايدور بعالج السبب، تريتمنت ذا كوز. طب لو سيفير سترايدور ببدا اعمل ايه بقى؟ انترفيرنس فور الريستوريشن اوف الاير واي باتنسي يعني يفضل مفتوح، يعني من الاخر استبلش الاير واي، يعني خلي مجرى البول يعني خلي مجرى النفس دايما مفتوح، استبلش الاير واي، ده في حاله السيفير سترايدور. وببدا اتدخل جراحيا بقى، بعمل 4 حاجات، يا اما اعمل تراكيستومي، يا اما لارنجيوتومي، يا اما ايتي تيوب، يا اما ترانز لارنجيال نيدل فنتليشن. نبدا نفسر كل واحد. تراكيستومي دي انبوبه دخلتها من خلال فتحه في التراقيه علشان الاوتو سبلاي عشان يتنفس، يبقى فتحه في التراقيه ودخلت انبوبه. تمام. طب ما ممكن الفتحه دي تكون في اللارنكس نفسه، لارنجيوتومي، اشق بالمشرط فين بالظبط؟ عند الكريكوسايرويد ممبرين كده، وادخل برده فلاتنت تيوب. يبقى يا اما فتحت في التراقيه ودخلت انبوبه، يا اما فتحت في اللارنكس ودخلت انبوبه. تمام. ممكن ادخل ايتي تيوب من الفم عادي اللي هو الاندوتراكيال ده، عارفين. واخر حاجه بقى اللي هي الترانز لارنجيال نيدل فنتليشن، دي برضو عند الكريكوسايرويد ممبرين كده، بدخل سرنجه علشان احاول اشفط الفلويدز والكونجيشن اللي جوه، واحاول ان هو يعني اعادل له الدنيا بيها.